أهلا وسهلا بيكم في قناتي هانور آرت. النهاردة هعمل شنطة موبايل بستايل جديد معاه طقم من الجلد. القطع البلاستيك هقصها من الشبك، وهيكون معايا حلقتين من المعدن، وطقم الجلد بيتكون من حزام بيطول وبيقصر، وقلاب، والقلاب دوت معاه باقي قفل المغناطيس، القطعة التانية من قفل المغناطيس. ده شكل الحزام. طيب، القلاب دوت مقاس صغير. عرض الجلد هيكون 10 سنتيمتر، والطول هيكون 13. طيب، عرض الخيط معايا 4 مليمتر، والخيط هو خيط السلسلة. البلاستيك دوت اتكلمت عنه قبل كده، بيتباع بالمتر. هو مرن جدا وخفيف، هو أخف من البلاستيك التاني اللي احنا بنستعمله كل مرة. قصيت البلاستيك 3 قطع على قد بالظبط عرض القلاب أو على قد عرض الجلد. المقاسات هتكون 36 سنتيمتر، ده طول القطع البلاستيك، والعرض هيكون 10 سنتيمتر، هيكون مساوي لعرض القلاب الجلد. قطعتين للجوانب، القطعتين هيكون طولهم 17 سنتيمتر، القطعتين متساويتين بالظبط، أو 16 ونص، يعني هو مش 17 قوي، 16 ونص. العرض هيكون 3 سنتي، والقطعتين متساويتين. العرض الجوانب هيكون على قد بالظبط الحلقات المعدن، ده أصغر مقاس موجود عندي، فعلى أساسه حددت عرض الجوانب. نيجي نعد مع بعض: 1 2 3 4 من عند العلامة بعد مرة تانية، 1 2 3 4 من عند العلامة بعد 1 2 3 4، من الناحية التانية بعد 1 2 3 4، من عند العلامة تاني بعد 1 2 3 4، ومن عند العلامة 1 2 3 4. اتبقى في النص كام مربع؟ تعالوا نعد مع بعض: 1 2 3 4 5 6 7. بعد من أول علامة لنهاية العلامة. أسحب الخيط من تاني مربع، وبعدين أرتفع مربع واحد من الجنب وأسحب الخيط وأمشي بالترتيب. هعمل غرز مائلة على نفس الترتيب، وأبدأ أشيل العلامة لأن مفيش مكان ممكن أدخل فيه الخيط، وأبدأ أعمل غرز مائلة على قد بالظبط 4 مربعات، وبكمل لغاية نهاية الصف. يبقى الغرز المائلة ديت هتكون في صف عرضه 4 مربعات. هكمل الصف لغاية الآخر من نفس الطريقة. نيجي عند الصف التاني، هيبدأ من تاني مربع قبل العلامة، وبعدين هعمل غرز مائلة في المربع اللي فوق العلامة على طول. المربع ده طرف الخيط بمسكه بإيدي من الناحية التانية، وهيدخل ما بين الغرز من الناحية التانية. الغرز المائلة الموجودة في الصف التاني اللي هكملها هتكون عكس اتجاه الغرز المائلة في الصف الأول. يبقى هكمل غرز مائلة على برضو 4 مربعات زي ما قسمتها في البداية، ونخلي بالنا ان الغرز هتشترك في صف واحد من المربعات. دلوقتي دخلت الخيط في نهاية او في مربعات نهاية غرز الصف الاول. العلامات هتكون فيها صفوف المربعات اللي بتشترك فيها الغرز مع بعض، وبكمل الغرز المائلة لغاية نهاية السطر.
جبت خيط بلون مختلف. الخيط دوت هعمل بيه الغرز الموجودة في النص. اتفقنا ان احنا قسمنا الغرز ان في 7 مربعات موجودة في النص. هسحب الخيط من تاني مربع فوق العلامة، وبعدين ابدأ اعمل اول غرزة مائلة. المربع التاني بيكون فوق العلامة، يبقى أنا عندي مربعين، مربع جنب العلامة ومربع فوق العلامة. وبرضو طرف الخيط بمسكه من الناحية التانية. هبدأ أعمل هنا غرزة مختلفة عن الصفين الغرز المائلة اللي عملتهم باللون الأسود. هعمل هنا غرز مائلة ولكن على شكل مستطيل، هتتكون في النهاية عندي شكل مستطيل. طيب هفضل أكمل بنفس الترتيب. أنا عندي 7 مربعات أو 7 فراغات في النص ما بين العلامتين، فهكمل الغرز المائلة لغاية لما يكتمل معايا شكل المستطيل. المستطيل ارتفع كام مربع؟ 1 2 3 4 5 6. عند مربع رقم 6 هبدأ أقفل المستطيل في الصف دوت وأكمل الغرز لغاية نهاية المستطيل أو لغاية نهاية الصف اللي قبليه اللي موجود فيه العلامة. طبعا أنا شلت العلامة لأن ما كانش فيه مكان أدخل فيه الخيط فشلت العلامة. يبقى ده كده نهاية المستطيل وده هيكون شكله. فهكمل الغرز او هقفل المستطيل بغرز مائلة، وبعدين ابدأ اعمل الغرز الصف اللي بعديه. ابدأ اعمل غرز المستطيل اللي بعديه من تاني مربع. بسحب الخيط وارجع تاني للمربعات اللي انتهت فيها المستطيل هدخل فيه الخيط. يبقى هعمل غرز مائلة بتبدأ من نهاية مربعات الغرز الأولى وبتمشي بنفس الترتيب اللي عملت بيه غرزة المستطيل، غرز مائلة على شكل مستطيل، ولكنها بتكون عكس اتجاه الغرزة اللي قبلها. أو كل مستطيل الخيوط فيه بتكون ميلها عكس اتجاه اللي قبلها واللي بعدها زي ما هنشوف بعد كده. وأنا برتفع بالمستطيل أو وأنا بحدد عرض المستطيل بعدد المربعات، بعد من أول مربع انتهى فيه المستطيل الأول، وبعدين أبدأ أعد 6 مربعات أو 6 فراغات وأكمل المستطيل بنفس شكل وبنفس طريقة المستطيل الأول ولكن عكس الاتجاه.
بكمل الغرز المستطيلة بنفس الطريقة ولكن عكس اتجاه بعض بالشكل ده بلونين مختلفين. ولما خلصت اتبقى معايا صفين من المربعات، الصف اللي انتهى فيه المستطيل وصف واحد تاني. هبدأ اعمل هنا غرز مائلة على المربعات اللي متبقية معايا بميل، وممكن اعملها مستقيمة. طيب بفضل يكون بميل لان ده بيغطي البلاستيك وبيقلل الفراغات. فهكمل في الجزء دوت اللي متبقي معايا واعمل عليه غرز مائلة. سواء بقى معاكي بقى صف او اتنين او تلاتة هتكملي بنفس الطريقة. بعد ما بخلص الغرز في الجزء دوت هيكون عندي صف من الغرز المائلة، الصف اللي هو موجود في الطرف دوت. هكمل في الغرز المائلة بنفس الترتيب لغاية لما يقفل الصف تماما واقفل كل الفراغات الموجودة. هبدأ دلوقتي أغطي أطراف البلاستيك بغرز بتلف حوالين كل فراغ أو كل مربع موجود في الطرف، بلف حواليه الخيط. الغرز الموجودة على الأطراف بكررها من الناحية التانية من البلاستيك زي ما عملت هنا، هعمل من الناحية التانية. نيجي دلوقتي عند البلاستيك الموجود في الجوانب، هعمل فيه غرز مائلة بالترتيب. بعمل غرز مائلة على مربعين وبعدين 3 مربعات وأربعة وهكذا، وبمسك طرف الخيط من الناحية التانية وبيدخل ما بين الغرز. الغرز المائلة هتكون على قد عرض المستطيل، هم حوالي 7 فراغات موجودة. هعمل عليها غرز مائلة لغاية لما اوصل للجزء الخاص بالحلقة المعدنية. قفلت الغرز المائلة عند الصف ده على قد الحلقة المعدن. هبدأ أسحب أول خيط واربط الحلقة المعدنية، هعمل حوالي 3 ربطات. طيب هدخل الخيط مرة تانية في المربع اللي انتهى فيه الغرز المائلة، بخلي الحلقة المعدنية في النص بالظبط، والغرز الربط بتكون في نص البلاستيك. ونلاحظ هنا ان الحلقة المعدن على قد البلاستيك بالظبط، البلاستيك الفاضي اللي هو مفهوش خيط. يبقى في الجزء دوت حددت فيه مكان ربط الحلقة المعدن. بعد ما خلصت ربط الحلقة المعدن هبدأ أعمل غرز مائلة في المربعات اللي متبقية معايا، بتبدأ مع نهاية صف الغرز المائلة اللي انتهت في الأول، وهكمل عليها غرز مائلة. هنا أنا سحبت الطرف الخيط في المربع بس في اتجاه غلط، فبعديه من تحت الخيط وبكمل الغرز المائلة بنفس الاتجاه.
في الجزء ده تحديدا الغرز المائلة بتبدأ عند المربعات اللي انتهت فيها غرز ربط الحلقة المعدنية، نفس المربعات اللي انتهت فيها الغرز ربط الحلقة المعدنية، والسبب ان انا اقفل البلاستيك واغطيه تماما. هبدأ أغطي أطراف البلاستيك بغرز بتلف حوالين كل مربع موجود في الطرف البلاستيك، لأن ده هيكون الجزء من فوق، الجزء دوت هيكون أعلى الشنطة، فهبدأ أغطيه بالخيط وأعمل غرز بتلف حوالين كل مربع موجود في الأطراف. بقص أطراف الخيوط وبعدين بلزقها بالنار وبثبتها بالشكل ده، وده بيكون شكل الجوانب، وبيكون كده اكتملت عندي كل الغرز اللي موجودة في الشنطة. بعد ما انتهيت من الغرز جهزت البطانة لكل جزء من أجزاء الشنطة، حتى الجوانب برضو هيكون لكل جزء من الجوانب ليه قطعة بطانة. طيب البطانة هتتركب ازاي؟ بقلب الشبك وبعدين بتني أطراف الخيط بالشكل اللي احنا شايفينه دلوقتي، بتني كل طرف من أطراف الخيط وبعدين بثبته بإيدي وأبدأ أخيط. طرف الخيط الموجود معايا دوت ممكن يدخل تحت البطانة وممكن يدخل ما بين غرز الربط. بجيب إبرة خياطة ملابس وخيط ملابس وأبدأ أخيط البطانة على أطراف الشنطة بالشكل ده. بكمل الخياطة ودايما بتني كل طرف من أطراف القماش وبخيط وبثبت البطانة وبكمل بنفس الطريقة، وبعدين بربط الخيط وأقص. هكمل أجزاء الشنطة الموجودة في الجوانب بالبطانة برضو هخيطها بنفس الطريقة، وكده أنا دلوقتي انتهيت من تركيب البطانة. ده هيكون شكلها في الجزء الأساسي من الشنطة، وده هيكون شكلها من الجوانب، كلهم متخيطين بنفس الطريقة.
نيجي دلوقتي نتكلم على ربط الجوانب. الأول بحدد نص الشنطة فين بالظبط، فين المربع اللي موجود في نص الشنطة. المربع هيكون هنا في الجزء ده، هدخل فيه طرف الخيط، يبقى المربع ده في النص بالظبط. بضغط بلطف، مش بضغط جامد، بس علشان احدد مكان النص بالظبط. يبقى المربع ده موجود في نص الشنطة. هاجي هنا برضو في النص بالظبط، هسحب الخيط. بعد ما اسحب الخيط هجيب هدخل في تاني مربع على طول. يبقى انا كده ايه، دخلت الخيط في نص الشنطة ونص الجوانب. اعمل اول ربطة. اول ربطة دي هدخل جواها طرف الخيط بالشكل ده. كده انا عملت اول ربطة وحددت مكان جوانب الشنطة. هاجي بقى هنا اقفل البلاستيك وابدأ اخيط من بره الشنطة، لان مقاسها صغير فهيكون الربط من بره. الربط يكون اسهل ان هو يكون من بره. بجيب طرف الخيط بدخله جوه غرز الربط. طرف الخيط اللي احنا شايفينه دوت هيختفي بعد ما بكمل الربط، لان هو هيدخل ما بين الغرز. فالاسهل ان انا اربط بالطريقة ديت. ولما اربط هكمل في الاتجاه دوت لغاية لما ارتفع بالغرز لغاية فوق، وهجيب خيط تاني وهربط بيه من الناحية التانية. يعني هنا شايفين هنا في خيط، ومن الناحية التانية في خيط، ومن الناحية هنا في خيط، وهنا في خيط. 4 خيوط. طب ليه 4؟ لان انا هرتفع او هشتغل الربط من قاعدة الشنطة لأعلى الشنطة علشان اسهل الربط. الشنطة صغيرة هيكون صعب ان انا ادخل ايدي من جوه لما اكمل الربط. فالافضل ان انا اشتغل ب4 خيوط واعملهم بنفس الطريقة اللي بدأت فيها في البداية. كل جنب من الشنطة بطلع بخيطين. طيب بكمل هنا الربط. هنا في الجوانب لسه مش هقفل الشنطة قوي، مش هقفل البلاستيك. دلوقتي عملت غرزتين، فهبدأ بقى هنا امسك البلاستيك اطبقه مع بعض بالراحة كده، وابدأ اربط كل مربعين مع بعض. نلاحظ برضو ان طرف الخيط بيدخل ما بين الغرز من جوه.
وانا بربط المفروض كده اوقف في النص بالظبط. انا مش محتاجة اكمل دلوقتي، بس هربط كل جزء من الجوانب او كل جنب من الجوانب لغاية نص البلاستيك. طيب السبب ان انا عايزة لسه هركب القلاب، هخيطه، فانا محتاجة مساحة ايديا تقدر تتحرك فيها وادخل ابرة واطلع بالابرة واقدر اخيط. فانا دلوقتي حددت مكان للقلاب، وهجيب خيط تطريز، خيط اسود وابرة تطريز، وهبدأ اعمل غرز خياطة في الفراغات الموجودة في الجلد. كل فراغ هشتغل فيه الخياطة. وانا بدخل الابر في البلاستيك بخلي بالي ما بضغطش جامد، يعني بقعد كده، يعني اضغط بالراحة لغاية لما الاقي فراغ اقدر اعدي منه الابرة، لان انا مش عايزة اقطع البلاستيك، مش عايزة ابوظ الخيط، وكمان في طبقة بطانة من جوه. فبدخل الابرة بلطف، وبحيث ان انا دايما بدور على فراغ مناسب اقدر ادخل فيه الابرة واكمل خياطة. بعد ما كملت خياطة هربط الجوانب من الناحية اللي فيها الجلد، من الجزء ده تحديدا، والجزء ده كملت فيه الربط. الجزء ده لسه مش هكمل ربط الجوانب، لسه لما احدد مكان للجزء التاني من القفل او الجزء التاني من الكليبس. بشوف كده مكان مناسب احدد فيه وجود القفل هيكون فين، وبعدين بفك الجلد عن بعضه، بفك الكليبس، وده المكان اللي هخيط فيه الكليبس في الشبك او في الشنطة. هجيب الابرة والخيط وابدأ اخيط من جوه، وعلشان كده انا ما كملتش الربط للنهاية علشان ادي مساحة لايدي اقدر اتحرك فيها واخيط الجزء المعدن او الجزء المغناطيسي في الشنطة. الخياطة بتكون في الفراغات الموجودة في الجلد. عندي هنا 3 من فوق و2 من تحت، بعمل فيهم الغرز مرة، وبعد ما بتأكد من المكان ان هو مكان ثابت وبتقفل عنده الشنطة بشكل كويس، برجع اعمل خياطة مرة تانية علشان أأكد وأثبت الخياطة ما تتفكش مع الاستعمال.
بعد ما انتهيت من خياطة الكليبس، دلوقتي هربط طرف الخيط. بدخل الإبرة في الخيط والبطانة مع بعض، والف الخيط حوالين الإبرة واعمل ربطة، وبعدين اسحب الإبرة واقص الخيط علشان اثبت الخياطة ما تتفكش بعد كده. طيب لسه فاضل ايه دلوقتي؟ لسه فاضل ربط باقي اجزاء الشنطة. هكمل الربط بنفس الطريقة اللي اشتغلت بيها قبل كده علشان اكون انتهيت من عمل وربط كل الاجزاء مع بعض. اطراف الخيوط الاربعة قصيتهم ولسعتهم بالنار. متبقي بس ان انا اخيط كل طرف من اطراف الخيط من جوه، لاني مش هعرف يعني السعه واثبته كويس من جوه، فالافضل اني اخيطه بالابره والخيط ويكونوا نفس اللون اللي اشتغلت بيه في الشنطه، هنا اللون الاسود. فهكمل الخياطه في كل زاويه من الزوايا لاطراف الخيط الموجوده. كده انتهيت من كل الخطوات، فاضل بس اركب الايد الشنطه او الدراع، وده بيكون شكل الشنطه. بيدخل فيه الموبايل، ممكن يدخل معاه كمان حاجات تانية. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، ولو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل جديد، وتابعوني في فيديو جديد وفكرة جديدة ان شاء الله.